انا اشتقت لابني في يوم زي ده، كان بيخش عليا ويقول لي كل سنه وانت طيبه يا ماما، وكنت استمنى اسمع صوته واسمعه، وانا حزين على ابني اللي ما جاش ودخل عليا، وبتشاق ان انا اشوفه في يوم زي ده، وكان يقول لي كل سنه وانت طيبه يا ماما، واخش احب على ابني. منه لله اللي حرق قلبي عليه، حسبنا الله ونعم الوكيل في عبد الفتاح السيسي واللي بيعينوه. ربنا ينتقم منه والجيش والحكومة اللي حرقوا قلبي على ابني، اللي كنت بستمنى في يوم زي دي يخش فيه ويقول لي كل سنة وانت طيبة يا ماما. قعدت ببكي عشانه وحزينة عشانه، كنت نفسي اسمع صوته. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي موتوك يا ابني واللي ظلموك وحرقوا قلبنا عليه.